حبيباتي، كنتمنى تكونوا بخير في افضل الاحوال. خواتاتي الزبينات، صحاباتي، عائلتي الثانيه. صراحة كنفرح فاش كنصور، surtout انا من النوع اللي ما عنديش صحابات، وهذا هو الموضوع ديال اليوم. غادي نهضروا على الوحدانية وغادي نخرجوا ensemble وغادي نونسك اليوم وغادي تونسيني. المهم، بغيت نقول لكم واحد النقطه. عرفتوا من الصباح انا كنصور لكم، صورت لكم toute la journée، فطوري، كاع داكشي اللي درت. في الاخر stockage insuffisant، اضطريت ن supprimer كاع les photos اللي عندي في الايفون، ولحت شي وحدين اللي بقاو في الاوبو، حيت شي وحدين خصهم يت sauvegarder او في الايكلود. المهم روينه، صافي supprimé ت كلشي، طلع لي الدم، داكشي ديال ميرلوفت، كلشي حيت كاع داكشي اللي كان عندي. ماشي مشكل، حنا اللي كنصنعوا الذكريات وحنا اللي كنصنعوا دوك les moments زوينين. في وقت ان شاء الله نقدر نصور حوايج جدادين. البنات، ما تبقاوش تربيو الكبده على اي حاجه، ما تبقاوش تربيو الكبده على الحوايج، ما تبقاوش تربيو الكبده على الفلوس. نجمع، ندير مستقبلي، ولكن ما تنساوش اننا حنا جينا لهاد الحياه، عندنا واحد الدور، عندنا واحد، يعني خصنا نعيشوا هاد الحياة هادي والنعمة الله سبحانه وتعالى تبان علينا، ولا عندي تبان عليا بالقياس. ما نكونش انسانه ساذجة نبين كلشي للناس، ولكن ما نكونش انسانه سقرامه كنتقرزز على راسي، نخلي شعري خايب، نخلي وجهي خايب. عندك الحبوب ما traiter يهش. البنات، ما تبقاوش بحال هكا، ضربي وقيسي، ضربي وقيسي. وحنا غادي في هذه القناة هذه ان شاء الله dorénavant غنبقى نعطيكم des conseils، الحوايج اللي كنقادهم في راسي وكنقلب عليهم غادي ن partager هم معكم، وانتم عندكم شي حوايج زوينين partager هم معايا، ونتهلاو في راسنا ونعاونوا بعضياتنا ونحاولوا نتهلاو في صحتنا ونتهلاو في الناس اللي عزازين علينا، ونحاولوا اننا نبعدوا من المشاكل وصداع الراس. donc الفيديو ديال اليوم غادي نخرجوا، غنمشيو نتفرجوا فيلم ديال سبايدر مان. صراحة ما كنتش باغا نمشي للسيني حيت ما عنديش طوموبيل، انا je ne suis pas motorisée، ولكن قلت ها انا كل مرة غادي نبقى نقول ما عنديش طوموبيل، ما غنديرش هادي، ما عندي، نمشي نتفرج وان شاء الله غادي نلقى طاكسي وغادي نرجع ان شاء الله بحول الله. وانا كنخرج متوكل على الله وموكله امر الله ومفوضه امر الله سبحانه وتعالى. ما نبقاوش ن bloquer يو راسنا، الا ما عنديش طوموبيله ما نخرجش، الا ما عنديش الفلوس ما نخرجش. انا شي مرات كتكون عندي 20 درهم ولا كنمشي نجلس في قهوه، كنتقهوى، كنشرب عصير ولا شي حاجه، وكنجي للدار فرحانه، ندير معايا شي كتاب نقراه، نخرج نمشي للبحر غير نتمشى. تكوني كتبغي راسك وباغي الخير لراسك وكتطوري من راسك. وواحد القضيه، البنات اللي ما خداماتش، ديروا des formations، حاولوا انكم تطوروا راسكم، قلبوا على خدمه. البنات اللي خدامات، كنخدموا باش كنديروا مستقبلنا وكنعيشوا en même temps. خدمت هاد، شوفوا الطريقة زوينه، وسط السيمانة حاولي تاكلي في الدار، ما تخسريش الفلوس، بعدي من السقاطه، بعدي من السكر، بعدي من داكشي كامل، وحاولي انك ديك الفلوس اللي كتخسريهم وسط السيمانة ت épargner هم باش تخرجي ال week-end. يعني انا قبل في السيمانة كن programmer ال week-end ديالي اش غيكون، ندير un programme، فين باغا نمشي، شحال خاصني، شكون اللي غنمشي معايا، فاش غنمشي، فاش غنجي. قادي plan بحال غتسافري، ديري plan ديالك باش كيوصل ال week-end تكوني عارفه اش غديري. دابا غادي نهضروا على الوحدانيه. البنات، انا درت لكم مقدمه بعض النصائح، ياكم. البنات اللي ما كيخرجوش راسهم، ما كيعرفوش، باغيين يخرجوا راسهم كي ما قاداتش، ما عندهمش صحابات، ما كيعرفوش يخرجوا بوحديتهم، شوفوا، اول حاجة خصكم تعرفوا ان الوحدانية ما تبقاوش تشوفوها بالمنظور الخيب ديالها، شوفوها بالمنظور الزوين. كيفاش؟ الوحدانية حنا تزادينا بوحدنا وغنموتوا بوحدنا وغنتحاسبوا بوحدنا، ما يتحاسب معنا حتى واحد، ما يدفن حدانا حتى شي واحد. تزاديتي بوحديتك، كبرتي في كرش مك بوحديتك. يعني فاش جيتي للحياه، ربي الا عطاك واحد الاهل اللي كتقدري تخرجي معاهم وهكا مزيان. الا كان الاهل ديالك او مع عائلتك ما مسالينش، ما عندكمش نفس ال programme، هما خدامين او عندهم كيقراو في ال week-end ولا شي حاجه، سيري نتيا ديري programme ديالك راسك. ندير programme ديالي راسي ونولف انني الا كنت بوحدي ما كي déranger نيش، ماشي نعازل على العالم وما نخرج مع حتى واحد وصافي انا الوحده، non. الا كنت بوحدي نعرف نعيش وانا بوحدي، ماشي نغالق على الناس كاملين ونبقى لا في القوقعة ديالي وما نخرج مع، non. الا كان شي ناس بصح كيستاهلوا، كيعطيوك وقت و des connaissances اللي ماشي ديما مسالين ليك وانت ماشي ديما مساليه ليهم، وكتعذروا بعضياتكم وكتعرفوا تعيشوا وقيته زوينه. الا كان programme معاهم مزيان، ما كانش programme معاهم، انا بوحدي ندير programme ي، نخرج نمشي نتفرج فيلم، نقرا كتيب، نمشي نتقيد في des cours، نتقيد. انا d'ailleurs باغا نتقيد في la salle، باقا ما تقيدش فيها. ندير la marche، انا كندير la marche. والله les activités ديرهم بوحديتكم، ومع الوقت غادا تعرفوا على ناس، دخلوا شي صحابات في حياتك مزيان في الحدود. انا pour moi صحابات ما يمشيوش عندك للدار، ما يمشيوش عندهم انت للدار، نخرجوا نضحكوا نلعبوا في قهوة نرجعوا في حالاتنا. ما تجي عندي اختي الدار، ما عندك للدار. الا مجوجه ما تعرفهاش على راجلك وحتى هي ما تعرفكش على راجلك. كاينين حدود، خصكم ديروا واحد les barrières مع الناس وتعرفوا كيفاش تتعاملوا مع الناس باش كتبقى العلاقة ديالكم زوينه. اي واحد toxique كيبقى عندك مشاكل داكشي، retirer. اي واحد ما غيزيدش بك القدام، retirer. نتيا مثلا كتشدي 5000 درهم ولا 6000 درهم، فكري كيفاش نولي نشد 10000 درهم. c'est comme ça que ça se passe. كتعلمي تعيشي، وهادشي كتعلمي بشوية بشويه. الوقت هذا هي كيدوز البنات. انا يلا عاقلة على راسي كانت عندي 20 عام، اليوم عندي 28 عام. واخا تشوفوني بحال هكا، انا عندي بزاف المسؤوليات، عندي بزاف الكريديات، حياتي ماشي سهله. باش نتهلا في راسي ونتهلا في شعري وهادشي راه des efforts. شعري راه شحال هادي كان vraiment، دابا نخليكم شي تصويرات لهنا، وكله بالصباغه، عطيتو الوقت باش يرتاح. سناني كنقادهم، كنخسر عليهم فلوس. la peau ديالي كان فيه الحبوب، درت Curacné، تبعت مع الطبيبة ديالي، هي اللي عطاتني Curacné، وهي تبعت مع طبيبه مختصه. يعني خسروا شوية على راسكم، طوروا راسكم، واخر حاجة تجي هي العلاقة ديالك مع الناس. اخر حاجة خصك تفكري فيها هي العلاقة ديالك مع الناس. وبالنسبة للناس اللي باغي، البنات اللي باغيين يتزوجوا، داكشي ارزاق، الزواج رزق من عند الله. الا ما جاكش دابا عندك كاين واحد الحكمة علاش ما جاكش دابا هذاك الزوج. عادي، صافي، تقبلي، ياك انت كتقبلي كلشي. خاصك تكوني بعدا مؤمنة بالقضاء والقدر، تامني بان الله سبحانه وتعالى في هذا le moment ما عطاكش ديك la personne، عارف انك انت يا اما tu vas pas gérer، ما غتعرفيش تتعاملي مع داك الانسان دابا، يعني الوعي ديالك باقي ما وصلش انك تكوني ربة بيت، او داك الانسان غير مستعد دابا. هذاك الانسان اللي ربي مكتبك ليه باقي كيبني في حياته. donc عيشي الحياة باش ملي يجي داك الانسان تعرفي t'adapter معاه، تكوني انت خرجتي ودرتي وسافرتي واكتشفتي وطورتي راسك وعارفه ما تقولي لوليداتك. الناس ما تضروش الناس، حاولوا تكونوا مزيانين مع الله، تكون علاقتكم مع راسكم مزيانين. بغي راسك، طوري راسك، وداك الشيء الاخر غيجي بوحديتو. انت الا كديري الخير في الناس وما عندكش الزهر مع بنات وما عندكش الزهر مع صحابات، c'est bien، هادشي مزيان لك انت. جلسي وطوري راسك، تهلاي في راسك، وداك الاهتمام اللي كتعطيه الناس refléter على راسك. تعلمي تعيشي بوحدك. واحد النهار تقدري تضطري تعيشي بوحدك، والله ما انت déjà تكوني مولفه. حتى الا جات شي حاجة في الحياة ما غتهرسكش، انت عارفه تعيشي بوحدك، انت عارفه تخدمي على راسك، انت عارفه تطوري راسك. واش فهمتوا اش بغيت نقول لكم البنات؟ donc انا ما عنديش مشكل نخرج راسي. دابا نمشي نتفرج فيلم راسي وغنبقى نتسنى في طاكسي تيجيني وغنرجع ان شاء الله للدار. يعني كاين واحد القهوة هنايا غنمشي ناخذ فيها un café ونجلس نشوف هذاك البريد ونشم الهواء ونحمد الله ونشكره على النعمة ديال الاكل، والنعمة ديال انني قاده نخرج، والنعمة ديال انني قاده نتنفس، والنعمة ديال انني قاده نقضي الحوائج ديالي، ونحمد الله على هذا، على شعري، ونحمد الله على وجهي، ونحمد الله على هاد الحياة اللي عطيني، ونطلب الله يعطيني ما احسن ويبارك لي في الرزق ديالي، ونكون انسانه متفائلة ان ربي اللي دارها لي فيها الخير. غتعيشي مزيان وترتاحي وما يبقاش عندك مشكل مع انك تكوني بوحديتك. donc البنات، مرة مرة غادي نبقاو نديرو فيديوهات بحال هكا، غادي ن partager معكم des plans كيفاش تخرجي بوحدك، فين تمشي، كل ما غنعطيك فكره. وانا ديما تنقول لك واخا خارجه بوحدك ردي البال، ردي البال راسك، نرد البال فاش نركب، كيفاش نركب، نركب في طاكسي، نشوف ال matricule، دخلت لشي بلاصة نحضي صاكي، نحضي جنابي. فهمتي بغيت نقول لكم؟ يعني ما تكونش خارجه ديما كيكونوا مشغله les antennes ديالك، ياكي؟ ايوا صافي. المهم هذا باش كنضوي البنات، خديتو من Temu بشي كدا 30 درهم. شوفوا المكياج، ما درتش بزاف المكياج في بالكم، غنقول واش درت. درت rouge à lèvres ديال Avon، دابا نوريه لكم، شحال هادي وعندي. درت blush طبيعي، blush طبيعي، ودرت ماسكارا وقديت حجباني ودرت écran solaire، صافي. ودابا غنخرج في حالاتي. المهم هادو من داراتي. شوفوا شعري، درت ليه les rouleaux، راه partagيتهم معاكم ولكن شنو partagيتهم معاكم ولكن مشات لي الفيديو، راه قلتها لكم. donc شوفوا خرج زوين الصراحه. درت لي les rouleaux غير من القدام باش نبقى نقيس فيه. وبالنسبة للبارفان درت البنات ديال Yves Rocher المونوي، زوينة في ال marron، واعرة البنات، هي ديال هاد الصيف. وهادو من ديدراتي شحال هما عندي. ودابا غنخرج بوحدي، وانا والله وليت كنفضل نخرج بوحدي على نخرج مع شي حد يبقى يقول لي شنو ندير و programاتي خصني adapterهم لداك الانسان. ولا بغيت نتفرج في انا في سبايدر مان، هذيك صاحبتي ولا شي واحد يقول لي لا بغيت نتفرج فيلم واحد اخر. non اختي، نتفرج على داكشي اللي بغيت، اللي قال لي راسي وال budget اللي عندي وداكشي اللي عندي في جيبي. لاحظت انا كنخرج مع البنات وداكشي كنولي غادا فوق طاقتي. non، نمشي على قد المستطاع ديالي. وتا دابا لاش بقات ليا ما نتفرجش في سبايدر مان نبدل، غنبدل. كنتوما مازال كنتسنى تليفوني يتشارجا، فيه 44، بغيتو غير وصل بعدا ل50 وغنهز معايا ال chargeur لان خفتو لي يطفى ليا ولا ما غنصور لكم نهار كامل. دابا راه déjà وصلت ل5، ما عرفتش واش غنلحق سبايدر مان ولا لا. واحد راسك كيقول لي نبدل ال plan، والله ما عرفت. كيقول لي زعما نمشي غير المول حدايا ندير le tour، ناكل ونرجع. ما عرفتش واش غنتفرج في سبايدر مان ولا لا. المهم هانتوما معايا. فوني دابا فيه 48، خليتو حيت غادي نمشي دابا صافي. غادي نقلب غير واش كلشي طافيه. ديما انا كندير هاد la vérification، البوطه طافيه. قلت لكم تليفوني دابا فيه 48، غادي نحاول نتصور وداكشي وتنجي لهاد القهوة اللي قريبه لي حدا الدار ون chargerيه ونحطو يتشارجا. كيقول لي واحد راه نهز معايا كتابي، ولكن انا مبغاش نقرا، je veux pas زعما نخرج باش نقرا. المهم بنات، بدلت le plan، تفرجت في كفره في الغيس وعطيتكم رايي من بعد، هانتوما غتشوفوا في الفيديو. المهم هنا كنت كناكل بوب كورن، ما بداش الفيلم مع 6، بدا حتى شي 6:15 وقيله. بقيت كناكل ديك البوب كورن، كناكل كناكل، زدات ليا بعدا شوية الجوع. ايوا ها انا جالسة بوحديتي و voilà. صراحة عجبني le look ديال اليوم وكنتفرج مع راسي، زوين زوين صراحة الفيلم هو هذا ديال داداس. المهم راني كنمونطي لكم في الليل باش الا عمل ليا stockage نكون déjà مونطيت لكم. خديت هادو من الفا 55، تندير لكم بهم شي look. بغيت خديتهم على قبل ديك الكسيوه اللي خديت ديك المرة من LCY، كي باقي ما لبستهاش. وانا هنايا قديت شعري ومشيت، صراحة كليت غير ماكدو، منيو عادي. وهنايا مشيت، شوفوا ليا الجو شحال زوين، عرفتو ما سخيتش ندخل البنات وفرحت بزاف حيت دوزت وقيته زوينة مع راسي اليوم. I'm proud صراحه. زوينة la vue هنايا. عرفتو تعطلت تسكتو، والله ما فقدتش الطاكسي وما عنديش solde، ما عنديش solde. ديرو بحال هنا نمشي في الطرام، au pire نمشي في الطرام نهبط في الحي الحسني ونكمل، au pire الا تعطلت بزاف صافي je m'en fous، خرجت خرجت صافي. المهم بالنسبة للفيلم الصراحة كون زادوا فيه quelques trucs غنقول لكم راه زوين، هو زوين ولكن انا نعطيه واحد 6 على 10، حيت في دوك الاشواط فاش كانوا كيلعبوا نقزوا بزاف دغيا وصلوا ل finale. انا ما فهمت والو، لقيت راسي لقيتهم راه في ال finale حيت كيدوروا على الكره، donc ما عرفناش مع من نلعبوا، كيفاش دازوا الاخر، فهمتوا؟ كاينين بزاف، حرقوا بزاف الاحداث. voilà، ما تصورتش مزيان، كنت بغيت نوقف ونتصور ساعه. هذا هو ال défaut الوحيد اللي كاين فاش كتخرجي بوحدك، ما كتلقاش اللي يصورك. خاصني نشري شي لعيبة اللي كتفيكسا في الحيط، شي trépied كيتفيكسا في الحيط، باش ملي نوقف نلصقو في شي بلاصة ونبقى نتصور، حيت ما عنديش دابا كيفاش ندير نلصقو. الناس عارفيني كنهضر بوحدي بحال شي مسطيه، mais bon. hello بنات، المهم دخلت للدار tout à l'heure. دابا غادي نديماكيي وجهي، قرب يسالي ليا mon démaquillant préféré. عندي هذا وعندي la version حليب ديالو، ها هي ديال اوسغا، صراحة زوين، احسن les démaquillants اللي جربت. اصلا ما مجرباش بزاف ديال les démaquillants، كنت كندير هذوك ديال les lingettes، اما هادو اللي هكا مجربه ديال Avon، كان عندهم واحد زوين حليب راه حيدو شحال هادي، كانت واحد القرعة ديالو بحال هكا، عاقلة عليه، زوين حيدو. ومجربه ديال Garnier زوين، شكون اخر اللي مجربه؟ صافي وكان هادو هما les démaquillants اللي مجربه، donc ما عنديش خبره كبيره، mais هذا زوين. هذا حاجة وحده اللي فيه صعيب باش تحيدي به ماسكارا شفتو، اما ديال الحليب غير كيحيد الماسكارا. ندير قطن جديد العينيه. المهم c'était bien البنات، والله حتى زعما احسن حاجة درت جا خرجت بوحديتي، وغنبقى ندير معكم des plans بوحديتنا. خاصني غير ندبر على كيفاش نبدا ناخذ des photos بوحديتي وما نبقاش نحشم، parce que تلقى راسي كملت الخرجه. j'ai pris quelques photos mais كنت بغيت ناخذ زعما ال outfit وانا واقفة ولا. خاصني نبقى نحاول نخرج durant la semaine ماشي في ال week-end باش نقدر je me prends en photo tranquille، كتكونش الدنيا عامره. donc je vais essayer نبقى نخرج ناخذ des jours off وسط السيمانة وهما نبقى ندير فيهم des plans، ومني نكون غنخرج ال week-end ما نتصورش بزاف حيت كتكون الدنيا عامره. et انا كنبغي الفوتو تكون clean وتكون هكا الفورمة ديالها زوينه، ماشي نبقى نقطع ولا نغوتيغي les gens. هادوك كاينه واحد اللعيبة في واحد l'application كتمسحي بها دوك الناس في InShot، كاينه واحد اللعيبة تبان لكم بحال المساحة شي InShot، البلاصة اللي كديري كتموديفي، صاحبي سرقه زيت لكم InShot، البلاصة اللي كتموديفيها الفيديو تمشي هذيك حداها واحد البلاصة كتموديفيها la photo، كتزيدي la photo تمشي تقلبي على واحد اللعيبة فيها مساحة وكتديري الناس وهذيك البلاصة اللي فيها الناس كتسوبريما، كتولي بحال ضبابه زوينة الصراحه، كتبقى ال qualité ديال الصورة مزيانه. هي باش كنحيد انا، donc باقي شوية ديال ماسكارا. المهم بنات دابا غادي نمشي باش نعس، نشرب الماء بزاف الماء، ناكل واحد دانون عندي في الثلاجه. اليوم راه كليت ماكله الزنقه. à partir de demain عاوتاني غنرجع غدا ان شاء الله في الصباح نفيق بكري باش نحسب les calories اللي خصوني وداكشي، وغادي ندير معكم هاد le calcul. donc هادشي اللي كاين بنات، غادي نمشي دابا باش نعس. je me démaquille، ها نتوما راه كيحيد هو هذا، ça prend du temps، تيحرق شوية في العينين، ما نصحكمش ديروا العينين. اي انا دابا ما فياش لي نوض نجيب الاخر، mais هذا كيحرق، je pense pas ديال العينين، je pense pas ديال العينين. شوف ما ديروش لعينيكم، حرقني. Sur le visage, les yeux, les yeux, les lèvres. ايوا المهم كيحرق في العينين باش تعرفوا، شوفوا عينيها. Mais بالنسبة للوجه زوين. انا ال version ديال الحليب ديالو ما كتحرقنيش في عينيا. هذا كنديرو لوجهي normalement، الاخر كنديرو لعينيا. Mais bon، انا دابا غادي نمشي نعس. Bonne nuit، نتمنى تكونوا دوزتوا معايا نهار زوين، وديما نبقى نعطيكم افكار فحال هكا، وحنا on est des amies، on est des copines هنايا. Donc t'inquiète اولا ne vous inquiétez pas، راه عادي انكم تكونوا بوحديتكم، y a pas de mal، بالعكس، vaut mieux être seul qu'être mal accompagné. هادشي اللي كاين. يلا هو très bonne nuit. المهم بنات، راه ما نعست حتى الجوج، طلع ليا النعاس. ايوا هذا دانون كليتو وغادي نمشي نعس.